اذا ما كنت مشغول يوم الجمعة تقدر تنزل وياي للسوق؟ لأي سوق؟ ليش، شتريد تشتري؟ بالحقيقة أنا أريد أشتري هدايا أدزها لأمريكا، بس أحتاج لي قندرة وكم قميص همينة. هدايا؟ مثل ايش؟ أشياء عراقية مثل يشماغ، عقال، دشداشة، عباية، شي من هالقبيل. اي ما يخالف، اخذك افرك بالسوق العتيق. احتاج لي قندرة وكم قميص همينة. احتاج لي قندرة وكم قميص همينة. قندرة، قنادر، قندرة، قنادر. احتاج لي قندرة، احتاج قندرة، تحتاج قندرة، يحتاج قندرة، احتاج قنادر، احتاج لقنادر، احتاج قميص، احتاج قمصان، احتاج قنادر، احتاج لقنادر، احتاج قميص، احتاج قمصان. اشياء عراقية مثل يشماغ، عقال، دشداشة، عباية، شي من هالقبيل. يشماغ وعقال، يشماغ وعقال، يشامغ وعقل، يشامغ وعقل، يلبس يشماغ وعقال، على راسه يشماغ وعقال، عندهم يشامغ وعقل. دشداشة، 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 دشاديش، دشداشة، دشاديش، يلبس دشداشة، لابس دشداشة، اشتروا دشاديش، يلبس دشداشة، لابس دشداشة، اشتروا دشاديش. عباية، عباية، تلبس عباية، لابسة عباية. اخذك افرك بالسوق العتيق. افرك، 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 افرج، افركم، افرهم، افر، افرك، افرج، افركم، افرهم، افر، افرك بالسوق، افرك بالسوق العتيق.